في قلب مرسى مطروح وتحديدا شارع اسكندرية بيختبئ فندق له طابع خاص، فندق ريفيرا. مش مجرد مكان تقعد فيه، ده مكان بيحكي حكاية من الزمن الجميل، تصميمه الكلاسيكي والأثاث الخشب العتيق والتفاصيل الصغيرة اللي بتاخدك لجو الفنادق القديمة، تعيش فيه إحساس الهدوء والرقي والخصوصية، وخطوتين بالظبط وتكون على البحر. ولو بتدور على إقامة مريحة بطابع مختلف، يبقى فندق ريفيرا هو اختيارك. أجمل حاجة في ريفيرا البساطة والراحة والجو العائلي اللي بتحسه من أول دقيقة في المكان. أكيد دي مش هتكون آخر زيارة.